السلام عليكم متابعينا الكرام. اسعار الاورو شحال راهي دير اليوم مع دخلنا السمانه الجديده؟ شحال راهي دار الاورو والدولار والجنيه الاسترليني؟ واصلا كامل راهم ينتظروا في بعض التغيرات طفيفه، وكذلك متابعينا même الدولار الكندي، الليرة التركيه، وحتى اللي يسالوا على الدينار التونسي والريال السعودي. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ديروا لنا الاعجاب والاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد. وكما عودناكم نبداو بالجنيه الاسترليني ونختموا باسعار الاورو. اولا 100 جنيه استرليني راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 3 ملايين و105 الف، والبيع 3 ملايين و135 الف. ممكن تصيب زيد ولا نقص ب 5000 عند البيع وعند الشراء. اما 100 دولار، 100 دولار راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 2 ملايين و360، والبيع 2 ملايين و380 الف. اذا الريال السعودي، 100 ريال سعودي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 615 الف، والبيع 625، بصح ممكن تصيب نقص ب 5000 عند البيع وعند الشراء. كذلك متابعينا بخصوص اسعار الليرة التركيه، 100 ليرة تركيه راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 50000، وباش يبيعوها لك يبيعوها لك 55000. هذه هي. كذلك متابعينا بخصوص ايضا اسعار دينار تونسي، 100 دينار تونسي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 765 ألف، والبيع 785 ألف. ممكن تصيب زيد ب 5000 عند البيع وعند الشراء ولا نقص. كذلك متابعينا بخصوص أسعار الدولار الكندي، 100 دولار كندي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 1,680,000، والبيع 1,690,000. ممكن ثاني تصيب la différence ب 10,000 عادي جدا. اما اسعار الاورو كما عودناكم نذكر لكم شحال راهي دير. اولا اللي راكم في الغربة وخاصة في اوروبا، ومن بعد لهنا في الجزائر. 100 اورو اللي راكم في الغربة وخاصة في اوروبا راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 2,770,000، والبيع 2,785,000. ممكن تصيب نقص ب 5000. اما في الجزائر 100 اورو راهم يشروا فيها في العموم 2,770,000، وكاين اللي 2,760,000 65، والبيع 2,780,000 85.